لا ما تساعديني، مش ضروري، انا مش مشكلة. كله التلزيق. بايام ال 975 قبيلة الناهريون، فلهيك انا عملت هذا البركان لونه فضي. والله احسن كذبة سويتها. لا. لا يا لا يا. Okay، في كثير اغراض قدام الكاميرا، لازم ازحزحهم على جنب، لازم ازحزحهم على جنب، زحزح زحزح زحزح. What is up people, it's a family back at it again. ما رح تتوقعوا شو الفيديو يلي عنا هلا. اكيد اذا شفتوا عنوان الفيديو، شفتوا الصورة اللي على الفيديو، رح تعرفوا شوي الفيديو عن شو. فيديو هيك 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 ضرب براسي، هيك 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 هيك. اليوم الفيديو رح نعمل homemade volcano. بفيديو اليوم رح نعمل homemade volcano. فكرة ال homemade volcano حسب ما شفت انه بسيطة، هي بس baking soda و food coloring وخل، انه هذا ال effect لما يطلعوا هذا مجرد بس baking soda و food coloring. رح يكون شيء كثير حلو ورح ننبسط كثير. و let's go. Okay، الخطة الاولى هو انه نحن اول شيء بدنا نعمل المجسم تبع ال volcano، صح؟ اللي رح نعمله هو التالي، رح نجيب شيء لنرفعه، نشكلس الوضع، شو شلون رح نغلف هيك كلها بالالومنيوم، okay؟ I simply am not there. لا! انا ماني شخص بيشتغل. واضح. العالم بتسأل ليش لما نكون عم نعمل فيديوهات انا اغلب الوقت اللي بكون عم بشتغل وبعمل اغراض، لهالسبب تماما. اختي اذا بتقلها وين اذنك الشمال؟ بتقول لك هون. وهلا صار عنا المجسم اللي فينا نحط عليه ال volcano تبعنا. هلا بما انه نحن عملنا المجسم تبعنا، بدنا نبلشه هو قلب البركان، هذا من هون رح يطلع ال baking soda، من هون رح يطلع اللافا. بعرف. Okay، رح نحط هاي بالنص، واللي بدنا نعمله بدنا نلزقها. ايوه، وهيك. تمام. Okay، تمام. ترى انا عم عقد الشغلة اكثر ما هي. ما حدا بالفيديوهات عمل كل هالعمل. Okay. تمام. Okay، هلا اللي بدنا نعمله. اها. هون. Okay. لا. لا. اذا انت شاي بتحضر هذا الفيديو عم تفكر شو هالهبلنه هي، trust the process. لحظة، trust the process. تقصي هيك. على فكرة ملاحظة انه بلش يصير شكله شكل بركان؟ ها؟ لا ما تساعديني، مش ضروري، انا مش مشكلة. كله اكره شيء بالعالم هو التلزيق. لك التلزيق. خلصنا ال volcano، صح؟ قلبي. طيب دادو، شو؟ ال volcano دائما له حجر وهيك، ليش هذا شكله فضي مثل ما بعرف شو؟ انا بقول لك هذا ال volcano قصته غير. بايام ال 975 قبيلة الناهريون، قبيلة الناهريون كانت قبيلة فقيرة جدا. كان في اسطورة قديمة بتقول انه في بركان بينتج الفضة. هذا من 1975. فقبيلة الناهريون كانوا عم بدوروا على هذا البركان اللي بينتج الفضة. كانت الأسطورة بتقول إنه هذا البركان مصنوع من الفضة الخام، يعني حقه مصاري. فلهيك أنا عملت هذا البركان لونه فضي. والله احسن كذبة سويتها. اللي علينا نعمله هلا هو بدنا المكونات كرمال نعمل اللافا. Okay، اللي بدنا اياه هو baking soda، بدنا خل، مي فاترة، ومسحوق غسيل، و food coloring. Okay، رح نعمله اول شيء بدنا نحط مي فاترة، فاترة مش كثير سخنة، يعني هيك نص نص. بدنا نحط شوي، ما بدنا نكتر بس شوي، نحط شوية دواء غسيل كثير طبيعي. بعدين نحط food coloring. هلا بدنا نحط baking soda، baking soda، I got baking soda. Baking soda, I got baking soda. okay يلا اعمليهم mix. الريحة لحالها. okay اعمليهم mix منيح ولا تجيبي على الارض ولا على ثيابك. حس حالي الام بالموضوع هذا. تمام، هلا صار فينا نبلش ال experiment. بدنا نجيب ال volcano. volcano تبعنا. خلصتي؟ ايه. فيك بكل سهولة تعمل قمع من شوية materials. إذا بتجي على ثياب أنا برأيي نعمل شغلة، عم نحاول نحمي البيت ونحمي حالنا. أنا ماما عدتني بالسعلة. okay ماما لا تنسالي علي، الله يرضى عليك. ايه ايه ماشي. يا برافو عليك. لا تسألونا شكلي ليش هيك، بس نحن هلا رح نعمل أكبر تجربة بحياتنا. 3 2 1. مش عم بيوقف، مش عرفانة ايش رح اعمل. لا بلا. wow wow، هي احلى science experiment بنعملها بحياتنا عن جد. ان العلم، عرفتي علي كيف؟ بحطها هون وبحط هذا هيك. wow ليكي، wow. wow. okay مناسف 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 مناسف. لا okay اصدقائي، هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا. لا تنسوا like، share، subscribe، ولا تنسوا تتابعونا على كل مواقع التواصل الاجتماعي. نحن بنحبكم، نراكم في فيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.